مرحبا. لو اف بي بي تي كان حط examen de fin de formation session juin 2007 filière TSGO l'épreuve pratique la durée 5 heures وهذا الاكزامان فيه ساعتين ونص ديال ليتود دو بري وساعتين ونص ديال البلانين. في هذا الفيديو غنهتموا باسئله ليتود دو بري. Exercice. هذا الامتحان فيه 2 صفحات، تعريف بالبروجي وتوضيح بعض المعطيات، وفي الاخير طرح 7 اسئله شائعه في تمارين ليتود دو بري. هذا البروجي هو عباره عن كونستركسيون ديال ميزون انديفيدويل، والمطلوب منا اننا نبلانيفيو لي طرافو ديال الفونداسيون. بالنسبه للتيراسمون اعتبرناها رياليزات، يعني ما محتاجينش اننا نحسبوها. ولي طاش اللي عندهم علاقه بهاد لي طرافو اللي هما الفونداسيون عندنا واحد طابلو. هاد الطابلو كيوضح لي طاش اللي غنديروا لهم ليتود. عندنا النيميرو ديال لي بري 1 2 3 4 5 6، يعني في بعض الاحيان ممكن نديروا غير واحد وحنا كنقصدوا بها البيطون دو بروبرتي، او ممكن نديروا بيطون دو بروبرتي وحنا كنقصدوا بها النيميرو دو بري واحد. عندنا في هاد لي طرافو ديال لي فونداسيون عندنا بيطون دو بروبرتي عطاونا لي كونتيتي ديالو 8.50 متر كوب، ولو طون يونيتير ديالو 0.55. الماسونري دو فونداسيون 19.5 متر كوب ولو طون يونيتير 1.65. البيطون بور سوميل 20 متر كوب، لو طون يونيتير 1.85. لاسيي بور سوميل 1110 كيلوغرام، لو طون يونيتير 0.19. لي ريسوناج اون بيير سيش 105 متر كاري، لو طون يونيتير 0.5. واخيرا الدالاج سور سول 105 متر كاري، لو طون يونيتير 0.35. اكيد باش غادي نحسبوا اي ارتيكل من هاد لي زارتيكل الثمن ديالو فاحنا محتاجين نعرفوا المعطيات ديال لي ماتيريال اللي كيكونوا هاد لي زارتيكل. ومن بين اهم هاد المعطيات هو الدوزاج، يعني شحال الكميه اللي غنحتاجو من كل ماتيير باش نصوبوا 1 متر كوب ولا 1 متر كاري ولا يونيتي ديال واحد الارتيكل. بالنسبه لي مورتي اي لي بيطون عندنا لا كومبوزيسيون سويفون. بور 1 متر كوب ميزون نوفر مورتي بور ماسونري، يعني المورتي اللي غادي نستعملوه باش نبنيو كنستعملو فيه السيمون سي بي جي 35 250 كيلوغرام في هذا المتر كوب. وبالنسبه للصابل 650 لتر، يعني 0.65 متر كوب ديال الصابل باغ متر كوب ديال هذا المورتي. وعندنا غراندوري 450 لتر، يعني 0.45 متر كوب. بالنسبه للبيطون دو بروبرتي الدوزاج ديال السيمون سي بي جي 35 هو 200 كيلوغرام. بالنسبه للصابل 450 لتر، وبالنسبه للغراندوري 780 لتر. بالنسبه للبيطون اللي غنستعملوه في البيطون ارمي او الدالاج غنستعملو السي بي جي 45 350 كيلوغرام، وغنستعملو الصابل 350 لتر، وغنستعملو غراندوري 420 لتر، وغنستعملو الغرافيي 420 لتر باغ متر كوب دو بيطون. كذلك كيهمنا باش نعرفوا الثمن ديال اي ارتيكل من هاد لي زارتيكل اللي غندرسوهم، كيهمنا نعرفوا هاد المان دوفر بشحال كيخدم لنا للساعه، لو كو اورير دو لا مان دوفر، او باختصار دي اش ام او ديبورسي اورير دو مان دوفر. عندنا في هاد التمرين هي 13.95 درهم باغ اور. كذلك غيكون خصنا محتاجو ضروري لي بري ديال لي ماتيريو ابي دوفر، بمعنى VRC بمعنى لا فالور روندي او شونتي، بمعنى الثمن ديال هاد السلعه هو واصل عندي للشونتي. في هاد الحاله الا كان عندك مونك في هاد الجانب ديال VRC ممكن ترجع للفيديو ديال الكور د ليتود دو بري اللي مخصو انا والاسم ديالو VRC. عندنا في لي بري لاسي عاطينها لنا بدرهم بارطون 6230 درهم بارطون، اي 6 دراهم فاصله 23 بار كيلوغرام. عندنا الصابل 130 درهم بار متر كوب، عندنا الغرافي 100 درهم بار متر كوب، غراندوري 120 درهم بار متر كوب، سي بي جي 35 850 درهم بار طون، سي بي جي 45 920 درهم بار طون، بيغ سيش 90 درهم بار متر كوب، والبوا دو كوفراج 125 درهم بار متر كاري. بالنسبه للارتيكل 2 اللي هو الماسونري دو فونداسيون غنحتاجو نعرفوا لي كونتيتي ديال الماتيير ديال السلعه ديال الماتيريو اللي داخله في 1 متر كوب من هذا الارتيكل. بالنسبه لهذا المعطى هذا عندنا في كل متر كوب ديال هذا الماسونري دو فونداسيون ميزون نوفر كنستعملوا 1 متر كوب فاصله 20 دو بيير سيش. وباش غادي نبنيو هذا الحجر غنستعملوا 220 لتر ديال المورتي. يعني الا كانت عندنا 1 متر كوب ديال هذا المير دو فونداسيون فاحنا بدون ما نحسبوه عارفين باننا عندنا 0.22 متر كوب ديال المورتي تما. وفي الصوره كيتضح لنا شنو هو الماسونري دو فونداسيون. هو عباره عن واحد الحيط اللي ممكن نحطو من فوق الشيناج. هذا الحيط هذا مبني بالحجر وبالمورتي. حنا خصنا نحسبوا له 1 متر كوب منه شنو داخله فيه السلعه. داخل فيه
1.2 متر كوب ديال بيغسيش ودخل فيه 0.22 متر كوب ديال المورتي. عطينا 1 متر كوب دو بيتون نيسيسيت 4 متر كاري دو كوفراج. هنا مباشرة خصك تعرف باننا غادي نستعملوا الكوفراج فين؟ في البيتون بوغ سوميل. لذلك ملي غنكونوا كنحسبوا السو دو تاي دي بري ديال 1 متر كوب دو بيتون دو سوميل غنتفكروا هذا المعطى هذا كوم ماتيريال، اننا كنستعملوا الكوفراج 4 متر كاري لكل متر كوب ديال البيتون. وعندنا الدالاج ليبيسير ديالو 10 سنتيم ولي ريسوناج فيه 20 سنتيم. عندنا واحد البيطونيير، هاد البيطونيير خسرنا عليها 2850 درهم. فاش كنقولوا لو كو افيكتي فهو المخسور اللي خسرناها. 2850 درهم ممكن يكون داخل فيها الكونسوماسيون ديالها، ممكن يكون داخل فيها لامورتيسمون ديالها، ممكن يكون داخل فيها الكرا ديالها، لونتروتيان. المهم عندنا اننا ملي سالينا الشونتي ديالنا عرفنا بان هاد البيطونيير استهلكت لنا 2850 درهم. فاحنا باش نعرفوا 1 متر كوب شحال كتاخذ حقها من هاد 2850 درهم يكفينا اننا نعرفوا لا دوري ديال هاد الشونتي كامل شحال صوبت لنا من المتر كوب ديال المورتي والبيطون. وديك الساعه غنهزوا 2850 درهم وغنقسموها على لا كونتيتي توتال ديال البيطون والمورتي اللي تصوبت اثناء مخسور ديال هاد 2850 درهم. وديك الساعه غادي نحصلوا على لو كو دو ماتيريال بالدرهم بار متر كوب. وعطاونا لو طون دو فابريكاسيون ساعه فاصله 25 بار متر كوب. عندنا كذلك في المعطيات لي بيرت سور ماتيريو ابروفيزيوني او ميزون نوفر سون كوم سويت. اش كتسمع لي بيرت مباشره كيمشي المخ ديالك لي كونتيتي اللي غيتحطوا في لي ماتيريو اللي كيكونوا واحد الارتيكل معين. عندنا لي بيرت ديال لي غرانولا ولي بيير 5% ولي سيمون 3%، مورتي اي بيطون 7%، والبوا دو كوفراج 10%، ولاسي 4%. وباش نحسبوا الكويفيسيون كا عطاونا مع المعلومات. عندنا لي فري دو شونتي اور لا بيطونيير 10% دو دي اس، وعندنا لي فري جينيرو 21% دو بري دو فونت. والتساؤل كيبقى هو ان في هذا التمرين نساو البينيفيس، يعني ما يمكنش هذه الشركه انها غادي تخدم بلا ما تربح. لذلك ممكن نعتبروا ان هاد الفري جينيرو 21% منها اي كومبري البينيفيس. Questions et solutions. لكن قبل ما تكمل الفيديو دير ابوني وبارطاجي الفيديو وفعل زر الجرس باش يوصلك الجديد. Établir le sous-détail de fabrication du mortier et du béton. كل ما تسمع السو-ديتاي دو بري حط في بالك هذا الجدول اللي هنحطو فيه الفوق العنوان السو-ديتاي دو بري دو فابريكاسيون دو مورتي. هنحتاجو في الماتيريو سيمون سي بي جي 35 كيلوغرام، صابل بالمتر كوب، غران دو ري بالمتر كوب. بالنسبه لي كونتيتي ديال الماتيريو هنجيبوهم من جدول الدوزاج. عندنا فيه 250 كيلوغرام د السيمون هنضربوها في 1.03 ديال بيرت هنحصلوا على 257.5 كيلوغرام بار متر كوب. والصابل عندنا في الدوزاج 650 لتر يعني 0.65 متر كوب مضروب في 1.05 ديال بيرت الخاصه بالغرانولا هنحصلوا على 0.683 متر كوب ديال الصابل بار متر كوب ديال المورتي. والغران دو ري الدوزاج ديالو هو 0.450 متر كوب مضروب في 1.05 البيرت هنحصلوا على 0.473 متر كوب. بالنسبه للي بري هنلقاوهم في الطابلو ديال لي بري دي ماتيريو. عندنا سيمون سي بي جي 35 850 درهم بار طون هي 0.85 درهم بار كيلوغرام، والصابل 130 درهم، والغران دو ري 120 درهم. من بعد هنضربوا البري يونيتير في الكونتيتي وهنحصلوا على الدي اس ديال كل ماتيريو على حده. من بعد ما نعمروا الخانات الخاصه بالماتيريو هندوزو للماتيريال باش نفابريكيو هاد المورتي. خاصنا بيطونيير غتصاوب لنا 1 متر كوب بثمن بري دو يونيتير اللي مجهول، وخاصنا نحسبوه من بعد ما عطاونا معطى مهم وهو لو كو افيكتي. اجي نفهموا اش طاري. عندنا بيطونيير كتصاوب لنا بيطون مورتي ديال هاد البروجي خسرنا عليها طيله مده العمل 2850 درهم باش نحصلوا على بري يونيتير بالدرهم بار متر كوب. يكفينا نقسموا ديك 2850 درهم على لا كونتيتي اللي هتصاوب لنا البيطونيير بالمتر كوب واللي كاينه في هاد الطابلو. عندنا بيطون دو بروبرتي 8.5 متر كوب، المورتي دو فونداسيون 19.5 متر كوب مضروبه في 0.22 حيت عندنا في المعطى 1 متر كوب دو ماسونري دو فونداسيون خاصو 220 لتر دو مورتي يعني 19.5 متر كوب مضروبه في 0.22 متر كوب ديال المورتي على المتر كوب ديال البيطون زائد البيطون دو سوميل 20 متر كوب زائد الدالاج 105 متر كاري مضروبه في 0.1 ليبيسور كنحصلوا على 43.29 متر كوب. هي لا كونتيتي ديال البيطون
البيطون والمورتي. الا قسمنا عليها لو كو افيكتي 2850 درهم مقسوم على 43.29 متر كوب غنحصلوا على 56.84 درهم بار متر كوب. هذا هو البري يونيتير ديال البيطونيير او لو كو دو ماتيريال. وعندنا اخيرا المان دوفر 1.25 ساعه بار متر كوب اللي هو لو طون دو فابريكاسيون مضروب في 13.95 اللي هو ديبورسي اوغير دو مان دوفر. كنحصلوا على الدي اس ديال المان دوفر بور فابريكي 1 متر كوب دو مورتي 17.44 درهم. وفي الاخير كنجمعوا لي دي اس وكنلقاو الدي اس ديال فابريكاسيون دو مورتي هو 447.58 درهم. وندوزو نحسبوا بنفس الطريقه الدي اس ديال فابريكاسيون دو بيتون دو بروبرتي. قدامنا جدول الدوزاج نعمروا منه الكونتيتي ديال الماتيريو. عندنا جدول دي بيرت نضيفوهم على لي كونتيتي. عندنا البري يونيتير في الطابلو ديال لي بري دو ماتيريو. نتبعوا نفس الخطوات السابقه ونحصلوا في الاخير على الدي اس ديال بيتون دو بروبرتي هو 418.08 درهم. والدي اس ديال الفابريكاسيون دو بيتون بور بيتون ارمي 559.73 درهم. وهكذا هنكونوا جاوبنا على السؤال الاول. وهذا الشيء يساعدنا باش نحسبوا السؤال الثاني اللي هو établir le sous détail de prix numéro 1 2 3 4 5 et 6. بالنسبه للارتيكل نيميرو 1 اللي هو البيتون دو بروبرتي عندنا 1.07 متر كوب ديال البيطون اي كومبري البيرت. والبري يونيتير ديالو هو دي اس اللي حسبناه في السؤال الاول 418.08 درهم. بالنسبه للماتيريال ما نحتاجوش في هذا الارتيكل. والمان دوفر هو لو طون يونيتير 0.55 مضروب في دي اش ام او 13.95 درهم. ومن بعد ما نضربوا ونجمعوا غنحصلوا على دي اس ديال لارتيكل نيميرو 1 هو 455.02 درهم. والارتيكل نيميرو 2 اللي هو الماسونري دو فونداسيون عندنا بيير سيش والمورتي. لا كونتيتي ديال المورتي جبناها من المعلومه ديال 220 لتر دو مورتي 1 متر كوب دو ماسونري. إلا ضربنا 0.22 مضروبة في 1.07 ديال بيرت غنحصلوا على 0.235 متر كوب. والبيير سيش قالوا لنا اننا كنستعملوا 1.2 متر كوب دو بيير في كل 1 متر كوب ديال الماسونري. إلا ضفنا لها البيرت هيكون عندنا 1.260 متر كوب. البري يونيتير ديال المورتي هنجيبوه من الجدول اللي حسبناه في السؤال الاول 447.58 درهم. والبري يونيتير ديال بيير سيش هنجيبوه من الطابلو ديال البري دي ماتيريو. بالنسبه للماتيريال ما عندنا والو. والمان دوفر لو طون يونيتير 1.65 مضروب في 13.95 درهم. وبالتالي الدي اس ديال نيميرو 2 هو 241.78 درهم. بالنسبه للارتيكل 3 ديال بيتون دو سوميل عندنا البيتون حسبنا له البري يونيتير ديالو في السؤال الاول. والماتيريال عندنا 4 متر كاري بار متر كوب دو بوا. والبيرت 10% هي 4.4 متر كاري مضروبه في 125 درهم بار متر كاري ديال البري يونيتير ديالو. غنحصلوا في الاخير على الدي اس كيساوي 1174.72 درهم. وبنفس الطريقه غنعمروا بقيه لي كادر دو سو ديتاي دو بري ديال بقيه لي زارتيكل. واللي بغى يفهم اكثر كيفاش يعمر هاد الطابلو اللي كنحسبوا ليه الدي اس يمشي يتفرج الفيديو ديال سو ديتاي دي بري من الكور دو ليتود دو بري. ندوز للسؤال الثالث. ديتيرميني لو ديبورسي سيك دي طرافو. الجدول ديالو بسيط بحال الطابلو اللي تعطى في المعطيات. هنزيدوا له خانه خاصه بالدي اس وخانه ديال التوتال. وهنجيبوا لي دي اس اللي حسبنا في السؤال الثاني ونحطوهم هنا بحال البيتون دو بروبرتي حسبنا له دي اس 455.02. والماسونري لقينا 241.78 درهم. من بعد كنضربوا الدي اس في لي كونتيتي كنحصلوا على التوتال. كنجمعوا لي دي اس ديال لي طرافو كاملين كنلقاو 51,728.76 درهم. بالنسبه للسؤال 4 كالكولي لو كوفيسيون دو فونت ك. عطاونا لي فري شونتي 10% من الدي اس والفري جينيرو 21% من البري دو فونت. باش نحسبوه خاصنا نحطوا قبالتنا ديك الفورميل الشهيره. البري دو فونت كتساوي دي اس زائد الفري شونتي زائد الفري دوبيراسيون زائد الفري جينيرو زائد البينيفيس إياليا. بالنسبه للفري دوبيراسيون والبينيفيس إياليا كيساويو صفر. ممكن نعتبروا البينيفيس إياليا داخلين في الفري جينيرو حيت مستحيل البروجي يتعمر له بري دو فونت ديالو بلا بينيفيس. باش نسهلوا الحساب ديما كناخذوا الدي اس كيساوي 1 وكنعوضوا البري دو فونت كيساوي 1 زائد 0.10 زائد 0 زائد 0.21 من البري دو فونت زائد 0. 1 ديال دي اس
و 0.10 هي 0.10 فوا دي اس، وبما ان الدي اس كيساوي 1 اذا الفري دو شونتي هو 0.10. الفري دوبيراسيون كيساوي 0 والفري جينيرو كيساوي البري دو فونت مضروب 0.21 زائد 0 ديال البينيفيس اياليا، كنحصلوا على البري دو فونت كيساوي 1.10 زائد 0.21 بري دو فونت. نجمعوا المجاهيل في جهه وحده كنحصلوا على البري دو فونت ناقص 0.21 من البري دو فونت كيساوي 1.10. كنعملوا البري دو فونت عامل 1 ناقص 0.21 كيساوي 1.10. كنردوا الارقام في جهه والمجهول في جهه كيولي بري دو فونت كيساوي 1.10 مقسوم على 1 ناقص 0.21 كيساوي 1.3924. هذا هو البري دو فونت في حالة الا كان دي اس كيساوي 1. عندنا فورميل اخرى هي البري دو فونت كيساوي ك فوا دي اس. عندنا البري دو فونت حسبناه هو 1.3924 والدي اس كيساوي 1، يعني ك كتساوي 1.3924 مقسومة على 1، يعني ك كتساوي 1.3924. السؤال الخامس هيعتمد على لي دي اس اللي حسبنا قبل مضروبين في الكال اللي حسبنا مؤخرا. ايطابليغ لو دوفي استيماتيف، وهاد الدوفي هو اللي هيخلينا نعرفوا بشحال خاصنا نتخلصوا باش نقدروا نصاوبوا هذا البروجي. نفس الطابلو اللي كان في السؤال السابق، فقط في عوض الدي اس غنديروا البري دو فونت اللي هو دي اس فوا كا. يعني في البيطون دو بروبروتي عندنا البري دو فونت هو 455.02 مضروب في 1.3924 اللي هو الكوفيسيون كا كيساوي 633.57 درهم. هذا هو البري دو فونت ديال البيطون دو بروبروتي. و 241.78 درهم دي اس ديال الماسونري مضروب في 1.3924 كوفيسيون كا كيساوي 336.65 درهم بار متر كوب، وهلم جرة حتى تحصل في الاخير على المونطون توتال دي طرافو هو 72,027 درهم فاصلة 13. يعني باش تخدم الفونداسيون المساحة ديال هاد الارض 105 متر كاري خصك 7,040,000 ريال على حسب هاد المعطيات اللي عندنا. يقدروا يكونوا غالطين، اكيد النتيجة غتكون حتى هي غالطة غير معمول بها في الواقع، لكن لا ميثود الحساب هي هذه. السؤال السادس établir le budget prévisionnel de la main d'œuvre en quantité et en valeur، يعني بعدد الساعات وبالفلوس. باش نحسبوا عدد الساعات CHMO لكل طاش غنديروا لا كونتيتي فوا لو طون اونيتير. مثلا البيطون دو بروبروتي عندنا 8.5 هي لا كونتيتي مضروبه في 0.55 اللي هو الطون اونيتير كنحصلوا على 4.68 اور اللي هو عدد الساعات اي CHMO. وكمل من عندك. من بعد كنضربوا عدد الساعات CHMO في DHMO اللي هو بشحال كيتقام علينا لوفغيي للساعه الوحده 13.95 درهم باغ اور. كنحصلوا على توتال بالفلوس لكل طاش. القضيه سهله وواضحه. القالب الوحيد اللي كاين في هذا التمرين هو تنسى تحسب CHMO ديال الخدام اللي فابريكا البيطون والمورتي، عاقل على 1.25 اور بار متر كوب لي طون دو فابريكاسيون. حتى هذا وقت صغرقوا مان دوفر في الخدمه، والوقت بفلوس. يعني الفابريكاسيون عندنا 43.29 متر كوب حسبناها في الاول ومضروبه في طون اونيتير اللي هو 1.25 اور بار متر كوب. عندنا السي اش ام او كيساوي 54.11 ساعه مضروبه في 13.95 درهم باغ اور كيساوي 754.87 درهم. وفي الاخير غنجمعوا السي اش ام او 374 ساعه ونجمعوا الفلوس 5972.17 درهم. يعني الا مشى حتى طلب منك المشغل ديالك على شحال هنخسروا د الفلوس على الخدامه باش نصاوبوا هاد لي طاش، هادشي اللي خاصك تدير باش تقول له خاصك تكون عندك 5972.17 درهم في الجيب الشاف. واخيرا السؤال السابع وحتى هو مطلوب بزاف في عالم الشونتي، حسب لي البيدجي بريفيزيونيل دي ماتيريو اون كونتيتي اي اون فالور. خاصك تعرف شحال الكميه ديال كل سلعه اللي هتشري وشحال خاص هاد الفلوس باش توجدها على اتساع. الجدول السحري هو هذا، فيه الديزينياسيون لونيتي الكونتيتي مع البيرت والماتيريو. تحتها السلعه اللي هتحتاج في البروجي. عندنا السيمون سي بي جي 35، سيمون سي بي جي 45، صابل، غرافيي، غراندوري، بيير دو سيش ولاسيي. ونبقاو غاديين نفليو طاش باغ طاش. عندنا لا طاش الاولى بيطون دو بروبروتي غادي نحتاجو فيها 9.095 متر كوب. جبناها من 8.5 متر كوب ديال البيطون دو بروبروتي مضروبه في 1.07 ديال لي بيرت. يعني خصنا حنا نصوبو 9
متر كوب ديال البيطون باش غادي تضيع لنا منه 7%، وغادي نحصلوا في التالي على كونتيتي مي اون نوفر 8.5. هاد 9.095 كنخرجوا منها شحال د السيمه دخلت فيها، وشحال د الصابل دخل فيها، وشحال ديال الغراندوري او الكرافي دخل فيها. عندنا السيمون سي بي جي 35 1.874 طن، وهاد 1.874 جبناها من 9.095 اللي هي لا كونتيتي اي كومبري البيرت ديال البيطون دو بروبرتي، مضروبه في الدوزاج اللي هو 0.200 طن دو سيمون باغ 1 متر كوب دو بيطون، مضروبه في البيرت ديال السيمون 1.03. حنا ما نضربوش في البيرت ديال البيطون لاننا ضربناها في الاول باش حصلنا على داك 9.095، وكنحصلوا في النهايه على 1.874 سيمون سي بي جي 35. الصابل 4 متر كوب فاصلة 297 جبناها من 9.095 مضروبه في الدوزاج 0.450 مضروبه في البيرت ديال الصابل 1.05. الغراندوري 7.449 متر كوب جبناها من 9.095 مضروبه في الدوزاج 0.780 مضروبه في البيرت ديال الغراندوري 1.05. بالنسبه للماسونري دو فونداسيون خصنا نردوا البال، هنا ما يمكنناش نكتبوا قبالتها مباشره كما درنا في البيطون دو بروبرتي. علاش؟ لان هاد الماسونري كيتكون من جوج ديال لي ماتيريو، يعني خصنا نقسموها جوج الماتيريو وكل ماتيريو غنحسبوه على حده. عندنا البيير سيش كيساوي 23.4 19.5 هو لا كونتيتي ديال لا ماسونري مضروبه في 1.2، لان كاين واحد المعطى كنتعطى قبل كيقول باللي ان كل متر كوب من هاد الماسونري كنحتاجو فيه 1.2 متر كوب ديال بيير سيش. وعاد خصنا نزيدو عليه لي بيرت ديالو اللي هو 5% ونضربوها في 1.05. لكن انا من اجل باش نبعد على التشويش فضلت انني نوخر لي بيرت حتى نجي نحسبها في البيير سيش. وهنا غادي نهز داك 23.4 وغنضربها في 1.05 وغادي نحط من تحت البيير سيش 24.57. كذلك عندنا في هذا الماسونري المورتي اللي هو 4.59 متر كوب جبناها من 19.5. لا كونتيتي ديال الماسونري مضروبه في 0.22 متر كوب ديال المورتي. منين جبناها من المعطى ديال كل متر كوب من الماسونري كنستهلكوا 220 لتر ديال المورتي. اذا 19.5 متر كوب مضروبه في 0.22 غتعطينا شحال ديال المورتي اللي داخل مي اون نوفر في هذا الماسونري، وكنزيدوا عليه 1.07 اللي هو البيرت ديال المورتي، كنحصلوا على 4.59 متر كوب. وبنفس الطريقه ديال البيطون دو بروبرتي غادي نديروا الدوزاج 4.59 متر كوب ديال المورتي مضروبه في 0.250 دوزاج دو سيمون سي بي جي 35 ومضروبه في 1.03 لي بيرت ديال السيمون، كنحصلوا على 1.182 طن ديال السيمون. وغادي نخليك تركز مع الارقام اللي كنحط ومع التوضيح اللي كيتكتب من فوق الجدول بالاحمر، واذا ما فهمتي شي حاجه كتبها في التعليق. من بعد كنجمع لي كونتيتي فيرتيكالمون، مجموع ديال السيمون سي بي جي 35 المجموع ديال 45 مجموع الصابل مجموع الكرافي مجموع الغراندوري والبيير سيش ولاسي. ومن التحت كنحط لي في ار سي لي بري دو ماتيريو روندي او شونتي، كل ماتيريو من تحت الثمن ديالو. ومن موراها كنحصلوا على المونطون توتال ديال كل سلعه، كنضربوا لا كونتيتي مضروبه في الفي ار سي كنحصلوا على البودجي بريفيزيونيل تشاك ماتيريو اون فالور 3 طن فاصلة 056 ديال السيمون سي بي جي 35 هي اللي غادي تحتاج في هذا البروجي. غنضربوها في 850 درهم باغ طون غنحصل على 2597.24 درهم.
وبالنسبة للسي بي جي 45 غادي نحتاج 10823 درهم فاصلة 72. بالنسبة للصابل 2525.07. غرافيي 1439 درهم فاصلة 2. غراندوري 2881.17. بيغ سيش 4195 درهم فاصلة 8. ولاسي 7191.91. وهكذا نكونوا جاوبنا على الاسئله السبعه من هذا الاكزامان. اللي ما فهمش شي حاجه يرجع على الكور اللي حاطه في القناه ويتبع حلقه بحلقه، واللي ما فهمش يطرح السؤال ونجاوب الى قدرني الله عليه. تهلاو.